كالطيور يرجعن في نيسان. شعر محمد جربوعة. مرت عليك وها قد عدت أحقاب، وقيل يرجع مكسورين من غابوا. أغفلت قلبك مثل الجرو سيدتي، فعاد شما وشوق الدار غلاب. لا، لست وحدك، من عادت لدمنتها، كم عاد قبلك أغراب وأغراب. ما همهم في سنين البعد ما عرفوا، من الجمال وفي البلدان ما جابوا. والآن ماذا تريد الآن سيدة، من قصة بطلاها الغدر والناب. نيسان يعرفني جدا ويعرفها، نيسان شهر كثير الشاك يرتاب. يقول لي ويلنا، عادت وأحسبها كما يعود لجذع السرو حطاب. لا تسأليني لماذا شبت مكتهلا، فليس للجرح في الإيلام أسباب. سم الذي كان ما قد جئت سيدتي، للحب عندك أسماء وألقاب. أزهارنا يبست، ماتت على ظمأ، وكل ما قد غرسنا الأمس أخشاب. لم يبق غير رسوم السهد شاهدة على دموع شموع أهلها ذاب. كم قام يملأ ساقي الحب أكؤسنا، وكم أديرت على السمار أكواب. هل تذكرين وكم نامت قصائدنا على النوافذ صيفا إن أتى آب. مات السقات وساد الصمت، واحترقت حشاشة العود، ثم انهار زرياب. وحين فرقت الأيام مجلسنا، بقيت وحدي وباقي القوم قد تابوا. ظللت أحرس عهد الحب متكئا، الريح في الكأس ولا شيء صباب. وعدت من مدن الأحزان حاملة شوقا التي ما لها في الحي أحباب. ماذا سيهمس من شابت مفارقهم، لعائدين إليهم بعدما شابوا. وهل سيذكر باب البيت من طرقت، وهل سيعرف حنا كفك الباب.